دخلنا يا دجاج انذار، تحزم ديجك الباسل، يا ستار، دخلنا يا دجاج انذار. سلام عليكم، مرحبا، شلونك؟ ما تسلمي ابويا؟ حط ايدك بالقاع. صباح الخير حجي ابو جبار. هلا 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 بنتي، هلا هلا بيك، شلونك؟ شخبارك؟ شلونك حجي ابو جبار؟ شلون امك؟ شلون صحتها؟ تروح للسوق وخلي ابن امك هنا بالسوق، تروح هنا وارجع بسرعه، ما طويل. شنو هي؟ تخلين ابنك يمي؟ هذا ابنك ما له شارع ابد. هذا ابنك طايح حظه، طايح حظه سرسري، طايح حظه سرسري. ها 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 ها، شبيك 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 المرة؟ ايش قال لك؟ خلي الفرخ يمك، شنو السالفة؟ شو القضية؟ عندها شغله تروح تقضي تسوق طماطم خضراء. عشان تقول لك اسمع الحكي، المرة ما تسمع حكيها؟ اي والله لو خلينا يمه تمام، الا ازرب بي زربان. اسمع حكي المرة ودق لك سالفة، احترم نفسك واحترم شيباتك، انت رجال كبير. اي والله رحم الله والديك ابو خلاص، خليه يمك خليه يمك. ايه اخذ راحتك بعوده، ولد يمي لا تخافين علي. ما حد والدي والدي دهاك. اخ نعلع على بيك، ايش بيك لك؟ شو القضية؟ اضحك انت، اضحك من العالم اضحك. ما حد ربي زربان. يلا ابوي مشينا مشينا عن الشايب هذا. ايه حكي بيدك هذا، حكي بيدك. راح يزرب بيك زربان. اسمع ولك هاي الالعاب جبت. اغراض كلها لك ونسبية ابني، ها ما اوصيك. شنو هي؟ ولا حاجة بيها حظ، اريدك حاجة شغلة بيها حظ ماكو، كلها كلاوات بكلاوات، يضحك علي ناصب علي هذا. انا ادور من نام من بقيت احصل لي شغلة طيح حظه بيها، الزبالة هذا. هاي شنو هاي الغرفة؟ ايه هاي هنا اخو الشغلة، هسه نتونس وسه ما صايرة بهذا المكان. اكيد ضامن حاجة بهذا المكان وما يدري لي، لا تول ابني لا تول، انا حسباله غبي ما يدري بي انا ذكي. اشرد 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 اشرد، وجت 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 حرقت. ها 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 ها، وين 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 وين. اوه اوه. الحمد لله على السلامة. ما تعورت ابو جبار بالسميتات. جد لا سوالفك تعبان، انت ما صدق شغله، شنو ما قال؟ لا عمي لا اتونس وياك، انا شاقه وياك، ايش بيك انت صاير عصبي؟ انت ما تحب الونسه؟ اقول لك تعرف جبوري؟ ديك مرة لزمك. ايه ديك مرة بسطته بسطه من هاي الزين، دقيته دق بوكسيات. تعرف انت جبوري؟ دقيته دق زين تخبزته خبز. بالملاكمة تعرف. اخ اقول لك انت وش حالك خبزك جبوري؟ يلا ولي ولي. صدق انا اقول له جبوري، هو ما يعرف جبوري اصلا، يا هو جبوري. شنو على الغرفة؟ اكيد بيها شيء ضامة جوا ما يدق اللي بيها هنا جو، خلنا نطب جوا وتنكتب نفسيتي احسن لي. شو تقولون على هاي السالفة؟ خلنا نطب. شنو هاي؟ يا ابويا شنو هذا؟ يا جابه صديق كذي بام هذا.